بلا شك قهرك البرد وما لقيتي ليه حتى شي حل. جربي هاد الوصفه، راه دقه بطله، غادي تشربيه بالليل، غادي تهنيه من شي حاجه سميتها السخانه، التبوريشه، البرد، الكحه، السعال، الرشح، يعني الرواح. غادي تهني دقه بطله من الاستعمال الاول، غادي تبان معكم النتيجه. غادي نحتاجو العود ديال القرفه، غادي نحتاجو العصره ديال الحامض. راه هاد الوصفه فعاله، مجربه، مضمونه، ما غاديش تخطاكم. راه النتائج ديالها كتبان من الاستعمال الاول. وغادي نضيفوا عليها ماء مغلي، وغادي نخليوه يرتاح واحد شويه حتى يدفى، ونشربوه الى غادي نعسو. راه وصفه مجربه، النتائج ديالها فوريه. كنشكركم على التتبع ديالكم.